انت شايف اكو بعض الناس اذا صار عنده شوية ثروة تلقاه بعد لا الارض تشيله ولا السماء تشيله، ها؟ يطالب. هذا نوع ليش؟ لان هذا يرى النعمة اكبر منه، يشوف الفلوس هواية اكبر منه، هاي اللي حصل عليه هواية اكبر منه، المنزلة اللي هو بيها هواية اكبر منه. واحد لا والله، اذا مرت بي هاي النعمة على كل حال هذا لطف من الله، لكن هاي لازم تخليني اشكر الله اكثر، اساهم من هالنعمه اللي عندي، لازم هاي تخليني اكثر اخلاق ورصانه وتواضع. ها؟ قدرها للنعمة، تعرف شنو؟ تعرف شنو نعمه الله عز وجل؟ ها؟ النعمة لا تعد حتى تفقد.